Avez-vous des questions? هاد السؤال هذا ملي كيسولو لك الريكروتور كيقول لك واش عندك شي سؤال بغيتي تسولو. الوغ هنا لا كيسيون، هنا لا ريبونس ما خصهاش تكون نو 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 جي با دو كيسيون وتنوض نو ابسوليومون با. خصك ضروري تقول ليه وي جي دي كيسيون، سوا تبوزي اون سوا دو كيسيون مينيموم باش يعرف بلي راك متبع وباش يعرف بلي راك انت راك فاهم وانت راه عندك دي كيسيون، انت عندك اون بيرسوناليتي كتسول باش تعرف وباش تفهم. الوغ هنا الغلط اللي كيديروا بزاف ديال الناس هو دي كيسيون كي سون فيرم، دي كيسيون سيتادير باغ اكزومبل كيقول ليه بحال combien de personnes vous êtes dans le service فهمتي، ولا كيقول ليه باغ اكزومبل كي لو شيفر دافير ديال لا سوسيتي، دونك كيسول دي كيسيون كيكون عندهم جواب واحد. combien de personnes كيقول لك مثلا 10 يلا و ابري سي بون، ولا كيقول لك الشيفر دافير كيقول لك مثلا 40 مليون سي تو. نو لي كيسيون خصهم يكونوا يعطي لا في ديالو. هذه الصيغه اللي احسن حاجه اللي كتخلي الريكروتور حتى هو يهضر يديفلوبي الهضره ديالو. c'est-à-dire qu'on doit essayer de poser des questions qui demandent l'avis du recruteur. L'idée c'est de faire parler au maximum. On peut commencer par des questions qui concernent le poste lui-même. Par exemple كتقول لي مثلا هضر لي على البوست، مازال بغيت نعرف مازال شي حاجه على البوست. Je vous donne une astuce qui est très très importante, c'est que ملي تبغي تسول le recruteur ديالك il faut utiliser des formulations qui sont positives. Alors au lieu par exemple باش تقول ليه بوست واش فيه دي تاش qui sont difficiles، واش فيه شي حاجه اللي صعيبه، شنو هي الحاجه اللي صعيبه في البوست، au lieu de ça تقدر تقول ليه مثلا quels sont les défis، quels sont les plus gros défis à relever. هنا بدلتي غير الصيغه، au lieu باش تقول لي راه سي لا ميم شوز، راه كاينين لي ديفي راه هما لي ديفيكولتي، بمعنى راه غتمحن مي الصيغه اخرى كتكون بوزيتيف. هنا كتخلي الريكروتور كيعرف بلي راه عندك واحد النظره بوزيتيف للبوست وباغي تاخذها كوم تشالنج. ندخل ديريكتومون نعطيكم 3 تيب دو كيسيون اللي تقدر تسولهم الريكروتور ملي يقول لك est-ce que vous avez des questions. Alors la première chose, quelles sont les qualités indispensables pour réussir ce poste. هنا كتقول ليه شنو هما الحوايج اللي خصهم يكونوا في لا بيرسون اللي غيشد هذا البوست. C'est une question qui est ouverte, qui incite le recruteur à vous livrer des informations. C'est une question qui est ouverte, qui incite le recruteur à vous livrer des informations qui peuvent avoir leur importance par la suite. هنا كتخلي le recruteur كيبقى يدوي، دونك كيعاود لك على لو بوست وكيهضر لك عليه. Le but en fait c'est pas juste de poser des questions, mais surtout de bien écouter les réponses. ماشي غير كنسولو باش نسولو، mais c'est surtout également باش تفهم البوست وباش تبين ليه بلي راك انت فاهم. دونك هنا كتسولو مثلا شنو هما لي كاليتي اللي انديسبونسابل، غيبدا يقول لك مثلا خصها تكون عند الصدق، الامانه، هادي لونغاجمون، لوغير، خصك تحترم الوقت et ainsi de suite. La deuxième question اللي تقدر تسول quelles sont les perspectives d'évolution du poste. هذه très importante. Avec cette question en fait vous allez faire comprendre au recruteur que vous voulez évoluer professionnellement et que vous ne voulez pas stagner au même poste pendant des années. Les recruteurs adorent les candidats ambitieux et ça prouve que vous êtes déterminé, c'est-à-dire vous êtes prêt à investir sans compter vos heures. كتسولوا l'évolution. انا دخلت لهاد البوست هذا وخدمت معاه، شنو هما لي بوست اللي نقدر نطلع ليهم. مثلا خدمتي اجون غطلع ابري ماناجر، تقدر تطلع ريسبونسابل كاليتي، تقدر تطلع انسي دو سويت. هاد لا كيسيون اللي تري امبورطون ضروري تبوزيها ليه الا سولك كيسكو فوز افي دي كيسيون، هنا باش يعرفك بلي راك ماشي جاي باش تبقى في الميم بوست حفار في بوست واحد. نو انا غنبدا معاك وي 2 3 4 موا نبين لي كاباسيتي مي كومبيتونس اوتوماتيكمون جو دوا ايفولوي. دونك هادي زوينه باش تبوزيها للريكروتور ديالك. Une troisième question, pensez-vous que mon profil soit en adéquation avec le poste proposé. هادي سير بحال كتقول ليه دابا انت في نظرك السي الريكروتور واش لي كاباسيتي ديالي اللي شرحت لك والبوست ديالي ولا البروفيل ديالي بلوتو واش اديكوا، واش مناسب للبوست اللي كتبروبوزي ولا لا. هنا دونك ملي كتسولو هذا السؤال كتحطو امام الامر الواقع، تقول ليه واش البروفيل ديالي اللي اديكوا او بوست. دونك كيقول لك ديريكتومون كيعطيك دي انديكاتور sur vos chances d'être sélectionné pour le poste. كيعطيك ديريكتومون واش غتقبل ولا لا. دونك هي سي دوبل ترونشون. الا كنتي واثق من نفسك كتسولو كتقولها ليه، كتقول له ودي واش انا اديكوا للبوست، هو غايقول لك وي، غايبين لك غيعطيك دي انديكاتور اللي غايبينوك من خلال الهضره، غايبين لك واش البوست ديال واش انت مقبول ولا لا. ليسونسيال ان فيت سي دو طونتي لو كو، تخليهاش عندك، قول ليه اللي كاين وشوف رده الفعل ديالك. دونك غنعطيكم اون كاتريام كيسيون سي بونus، سي دونك سي لا ميم شوز ا بو بري كو الاخرى، غير هي كتسولو بين اوتر مانيير، كتقول ليه que pensez-vous de ma candidature.
Le but, c'est de comprendre les doutes que le recruteur peut avoir à votre égard afin d'y répondre immédiatement. شنو الحاجة اللي ناقصة. Par exemple, كيقول لك مثلا نعطيك مثال باش تفهم. كتسولو كتقول ليه que pensez-vous de ma candidature. En fait, كيقول لك vous êtes bien, mais en fait, voilà, nous on cherche un candidat avec une expérience, par exemple, de 2 ans. D'accord. وانت ما عندكش l'expérience في الدومين هذا. Alors هنا غتقلبها غتقول لي effectivement, moi j'ai pas d'expérience dans ce domaine, mais en fait j'ai des qualités, c'est ça, je sais maîtriser ça. فهمتي يعني au lieu de ça كتعرف شنو النواقص اللي باش ما تقبلش. انت كتحاول تترقعهم واخا ما عندكش. هذا هو لو بوت ديال هاد لا كيسيون. فوالا لا كيسيون هادي كيف قلت لكم غالبا كتكون ديما على فان دو لونتروتيان. دونك حاول ما تسولش شي كيسيون اللي كتكون مباشره كتاخذ ريبونس مباشره. نو خلي الريكروتور حتى هو يفكر ويعطي لا في ديالو. واش مبروكه. على بروشين فيديو ان شاء الله.